سلام. اليوم جيت غادي ندوي لكم على واحد الموضوع مهم جدا بالنسبه للشباب وجميع الفئات في الصراحه اللي باغيين يخدموا في سونتر دابيل. اليوم غادي نجاوبك على جميع الاسئله اللي كدور لك في راسك اللي حابساك ما كتخليكش دير هذاك لو بروميير با باش تمشي تخدم في سونتر دابيل. غادي نجاوبك كيفاش تحط لا كانديداتور ديالك، كيفاش دوز لونتروتيان، كيفاش كدوز لا فورماسيون، السالير والارناك. الا تبعتي معايا لا فيديو من الاول حتى الاخر كون اكيد على انك غادي تكون واجد باش تمشي تدفع سونتر دابيل وتبدا الخدمه. اول حاجه غيكون خصني يكون موجود السي في ديالي. دونك السي في كلنا عارفين خصها تكون فيه اون فوتو مقاده. لا فوتو عافاكم ما تكونش مخيوده بسيلفي ولا مخيوده بدي فيلتر ولا مخيوده بان فون سومبر، حتى تخدا ان فون كلير فوتو بحال ديال لا كارت ناسيونال. السي في ديالي كنديطايي فيه شنو كندير، يكون ان سي في مقاد كي ريبريزونتيني انا، باسكو السي في هو اول حاجه كيشوف هذاك الريكروتور. ابري غادي ندوز كيفاش غادي نبوستولي وفين غادي نبوستولي. لي سونتر دابيل كاينين بزاف وما اكثرهم، غير انا خصني نعرف نختار هذاك الشيء اللي يناسبني. اذا سونتر دابيل انا حاليا غادي نهضر معكم على لي غروند بواط. لي بوتيت بواط صراحه عمرني ما خدمت فيهم، انا باغ اكسبيريونس خدمت في دي سونتر دابيل دي غروند ستركتور. خدمت في ماجوريل اللي كانت سميتها فان جروب، خدمت في سيتيل اللي كانت سميتها اكتيكول، وخدمت في الاخرى هي انتلسيا. في هاد لا فيديو هادي ما غاديش ندوي على لي بوتيت بواط، غادي ندوي على لي زونتروتيان ايتترا ديال لي غروند بواط، لي غروند ستركتور. لي بوتيت بواط صراحه دابخي لي زيكسبيريونس ديال لي كوليغ اللي كانوا معايا سونتر دابيل كاينين اللي منهم مزيانين وكاين اللي منهم ما مزيانينش. دونك نعاودو نرجعو على الموضوع ديالنا اللي هو كيفاش غادي نبوستولي. احسن سيت تبوستولي فيه تقلب على لي سونتر دابيل هو مون كول سنتر. تمشي لجوجل وغادي طابي مون كول سنتر، هيا غادي نكتبها لكم هنا. ابري غادي تدخل وغادي تكري طون بروبر كونت، كتحط فيه حتى السي في ديالك الا بغيتي. مون كول سنتر كيعطيك براتيكمون كاع لي سونتر دابيل اللي كاينين في المغرب كلهم في المدن كاملين، وكيعطيك حتى لي بوست داكطواليتي، يعني كيعطيك حتى لي زوفر اللي كاينين داكطواليتي. كيفاش كنبوستولي؟ كنجي كنتيليشارجي السي في ديالي وكنحطو تما وكنخلي ان بيتي كومونتير الا بغيت معاه وكندير بيس جوانت وصافي وكندير بوستولي. جو كليك سور بوستولي، راه ساهل فريمون ما كياخذش لكم بزاف الوقت. نصيحه فاش نكون كندفع لي سونتر دابيل ما ندفعش بزاف، دفع لواحد جوج ثلاثه، حيت وانا كندفع اكيد غادي يعيطوا ليا، غيبدا يعيط لك الاول والثاني والثالث وما غادي يبداو يتلاقاو لك لي زونتروتيان قد وما غاتبقاش عارف فين غادي تمشي وامتى غادي تمشي، واصلا ما كاينلاش تمشي دوز هنايا وفي الاخر تقول له ما بغيتش حيت غنمشي ندوز عند واحد اخرين. وغالبا ما لي فورماسيون كدوز اليوم كتكون لا فورماسيون غدا ولا ابري اون سيمين ولا كيلكو جور، يعني نبوستولي بشويه بشويه بشويه. وحتى كاينه واحد القضيه، راه كاين شي وحدين اللي كيحطوك في البلاك ليست لحقاش كتبوستولي وما كتجيش في الرونديفو مثلا، ولا كتبقى تغوبورتي في الرونديفو ديالك، ولا كتجي كدوز لونتروتيان وتوي بري وفي الاخر ما كتبقاش تجاوبهم ولا كتقول ما بغيتش. دونك لا بروشين فوا كتبغي تبوستولي ليهم ما كيبقاوش يعاودوا يعيطوا لك. بالنسبه للانتلسيا مثلا كدير دي جورني بورت اوفرت. دونك كتقدر تدخل كتختار السيت اللي بغيتي دوز فيه، كدير لو نون برينون ديالك وكتختار لوغير فيكس اللي بغيتي، لوغير اكزاكت، وكتدفعها كتكليكي على اوكي ولا كتحط لهم كانديداتور غير في السيت. حتى لي سونتر دابيل لي غون ستركتور كتقدر تدخل السيت ديالهم وكتحط لهم الكانديداتور ديالك نهار اللي كيحتاجوك كيعيطوا لك. سينو لي جورني بورت اوفرت راه كتكون فيهم لو ريكروتمون سور بلاص. دوكو مثلا انتلسا كما قلت لكم كتبوستولي ديك الساعات ديك لا كونفوكاسيون اللي كدير ليها سكرين وكتمشي عندهم ديجا كتلقى لا بلاص ديالك الى ريزيرفي باش كتمشي كدوز لونتروتيان. الا عندك شي سونتر دابيل اكزاكت اللي انت عارفو اللي ريكومونداه لك شي حد ايتترا وبغيتي تمشي دوز فيه، كطابي غير سميتو سوا في مون كول سنتر ولا في جوجل وكتبوستولي. في لي سونتر دابيل كاين حتى لو سيستيم ديال باريناج، كيكون شي واحد خدام تما وكيباريني كيحط لك هو السي في ديالك، كتكون عندك بلوس دو شونس مثلا باش دوز لونتروتيان. داكوغ دونك كدوز لونتروتيان، الا تقبلتي هذاك الشخص الا كملتي او بلو 3 ولا 6 موا عنده عليك واحد لابريم. دوزو لونتروتيان tu as postulé عيطوا لك باش دوز لونتروتيان ديالك. لي زونتروتيان غادي ندوز لي زارناك. عمرك ما تخلي لا كارت ناسيونال ديالك، عمرك ما تخلي لا كارت ناسيونال ديالك كوم ضمانه.
كاينين دي بوتيت بواط دابخي لي زيكسبيريونس ما كندوش على لي غروند بواط. لي غروند بواط هادشي عندهم قاد كتدخل اون فوا كتواليدا كتجي الدوسي ديالك كومبلي كتحطو راه تو امبوشي ديجا من لو بروميير جور وكتكون ديكلاري. كندوي على لي بوتيت ستركتور لي بوتيت بواط. عمرك ما تخلي لا كارت سيان ديالك كوم دامانا. نقدر ندوز معاك لونتروتيان غدا مابقيتش باغي نجي نخدم معاك، انا اصلا ما تينيش معاك كونطرا. دونك لا كارت سيان ما عندكش الحق حتى شي واحد يخدم من عندك. بغيتي تخلي له كوبي اوكي، مي لوريجينال لا. سيان بغاها لا فيرم، ما كاينش علاش لي زيكسبليكاسيون. ما عندكش الحق تخدم عندي نو. اصلا الا قال لك بغيت لا كارت سيان تخليها عندي تقول له نو، غادي تجمع الوقفه وغتمشي بحالاتك. لحقاش عرفوا اغناك. دوزيام اغناك كاينين وحدين اللي كيطلبوا لك 300 درهم باش دوز سوا لونتروتيان ولا باش دوز لا فورماسيون. عمرك ما تخلص هذوك لي 300 درهم. كاينين اللي تيقول لك غادي تخلص لنا لا فورماسيون. انا كون كان عندي الفلوس ما غاديش نجي نبوستولي عندك باش نخدم، انا كنخدم باش ندخل الفلوس ماشي باش نخرج الفلوس. لا فورماسيون ما كتخلصش. ما نديرش اون فورماسيون غراتويت. 4 ما نديرش اون فورماسيون غراتويت. لا فورماسيون دوت اتر ريمونيري. تقدر تكون ريمونيراسيون ا موتي بري نقدر نفهمها، ولكن لا موتي الثانيه كتكون ابري 3 ا 6 موا. 3 ا 6 موا كيعلموك في الاول، حيت نورمالمون سي سا ديباس لي 4 سيمين كتولي لا سوسيتي كتنيغوسي معاك كتقول لك راه غادي تاخذ كو لا موتي ديال لا ريمونيراسيون ديالك، ولا موتي غتاخذ سوا نص 3 موا ولا ابري 6 موا. بحال هذاك لو سيستيم ديال وين وين. انت غادي تبقى عندي غتبقى معايا 6 موا، انا فورميتيك وغتجلس معايا وفهمتي لو كونسيبت ديالي وفهمتي الخدمه ديالي. حس لي ما نجيب فورمي شي واحد. دونك نتايا رباحي بالنسبه لا سوسيتي، وحتى انت رباحي ديالك كتاخذ ديك لو ريست دو سالير ديالك كتجي كوم اون بريم. لونتروتيان كيفاش كيدوز؟ اول حاجه كيستقبلك لو ريكروتور، كيطرح لك مجموعه ديال الاسئله اون سو بازون من السي في ديالك كتبريزونطا ايتترا. ابخي فالا كنتي بري كيقول لك الا عجبتي هذاك لو ريكروتور و تو ريبون فريمون لهذاك لو بوست اللي خاصهم، كيقول لك اجي غادي دوز ان تيست دو فرونسي او ان تيست ديال تكنيك ولا كوميرسيال على حسب نتايا فين مشيتي. من بعد هذاك لو تيست كتمشي لا نجحتي فيه الا دوزتي هذاك لو تيست مزيان كتمشي كدوز لو ديرني اونتروتيان اللي كدوزو مع ان ماناجر ان ريسبونسابل داكتيفيتي. اون فوا فاليداك سي بون كيعطيوك ديك الساعات الوراق اللي خصك تجيب، وكيعطيوك لا دات اكزاكت ديال لو جور دانتيغراسيون اللي كتجي فيه، وكيعرفوك بلا سوسيتي كثار وبلي ديتاي وبلا بريم وبلي سالير اكسيتيرا، وفوقاش لو جور اكزاكت اللي غتبداو فيه لا فورماسيون. بالنسبه للونتروتيان غادي ندير فيديو اخر اللي غادي نديتاي فيه لي كيسيون اكزاكت اللي كتحطوا في لونتروتيان وكيفاش دوزوه. ما بغيتش نديرو لكم دابا حقاش فريمون لا فيديو غادي طويله بزاف. جو بريفير نديرها لكم فيديو اخرى باش هكا نقدروا نديتايوها مزيان. ندوزو دابا لا فورماسيون. لا فورماسيون اللي كدار في سونتر دابيل هي اون فورماسيون كومبليت مزيانه بزاف، كتعاونك في لا كومونيكاسيون، كتعاونك في لا جيستيون ديال لا ريلاسيون كليونتيل، وكتشرح لك هذاك لو برودوي اللي غادي تخدم به. قبل ما ندوز لي سالير بغيت ندوي على واحد الموضوع مهم جدا اللي هو كيفاش نختار لاكتيفيتي اللي غادي نمشي ليها. مثلا انا غادي ندوي لكم سورتو على لا ريسبسيون دابيل. لي ميسيون دابيل بون سا ديبون فريمون على لاكتيفيتي على لا ستركتور كومون سا سباس. بالنسبه لي ميسيون الا كنتي في ريتونسيون مثلا وهذا دونك كيكون ان ايشونج، دونك خصك فريمون اون كونيسونس مزيانه في لو فرونسي باش كتقدر كتيشونجي مع لو كليون، حيت فاش غادي تعيط ليه راه نتايا سي ان سيرفيس ديال الفيديليزاسيون، يعني سي ان ايشونج مع لو كليون بور لو ريتونير. من غير الا كانت لي ميسيون دابيل اللي كتبروبوزي فيها مثلا داك لي برودوي ديال الشوفاج ولا كتاخذ دي رونديفو ايتترا، دونك كدوز واحد 100 ابل في النهار. هادوك سكريبت ستاندار اللي ما كيطلعش فريمون واحد لو نيفو ديال لو فرونسي، دونك غير كتبقى كتعيط وكتقول له سكريبت وكتغاكروشي وكتاسيي باش كتاخذ دي رونديفو ولا كتبيع واحد لو برودوي. لا ريسبسيون دابيل نو، وحتى في لي ميسيون اون كيلكو سورت في لا ريسبسيون دابيل سي ان ايشونج، سوا سي ان سيرفيس ابري فونت ولا سي دو لا فونت ديريكت. لحقاش لو كليون فاش كيعيط لك سي ان ايشونج سي دي سوجي اللي كيتجبدوا، دونك انت او فور اي ميزور تو دوا ريبوندر. داكشي علاش لي سونتر دابيل اللي اكزيج ان تري بون نيفو او فرونسي. كاين منكم اللي كيتسائلوا علاش كيقولوا حتى في نيفو ريداكسيونيل. علاش؟ حيت حتىيا او فور اي ميزور واخا كدوي مع هذاك لو كليون كتخلي ان رابور، كتخلي واحد لا تراسابيليتي ديال لابيل ديالك. دوكو خص يكون حتى لو نيفو ريداكسيونيل ديالك مزيان. سونتر دابيل ما فيش غير الكاسك،
فيه لي زابيل تليفونيك، فيه تشات، وفيه حتى الباك اوفيس. بالنسبه للناس اللي تيخدموا في سونتر دابيل، بزاف الناس تيقولوا بان الناس اللي كيخدموا في سونتر دابيل ما مزيانينش وما نعرف شنو، وهذا الهضره ما كايناش، حيدوها من راسكم. سونتر دابيل فيه مجموعه ديال الناس، كاين الناس اللي عندهم نيفو باك، كاينين الناس اللي عندهم باك بلس 5، كاين الناس اللي عندهم باك بلس 2. الناس اللي تيخدموا في سونتر دابيل كاين بزاف لي كاتيجوري الصراحه. كاينين الناس اللي كياخذوا الباك، كاين اللي خد الباك وكيبغي يخدم باش يكمل قرايته، يخدم وكيخلص على راسو القرايه وكيبقى خدام. كاين اللي كاين اللي مثلا خدا ليسانس ديالو بغى يكمل الماستر، ما عندوش فلوس باش يكملو، كيجي كيقرا، كيجي كيخدم وكيخلص هذاك الماستر ديالو. مثلا كاين واحد الفئه اللي كتخدم غير في الصيف، كتبغي تدخل المصروف ديال الصيف ديالها باش تحرك باش هذا. كاين واحد الفئه اخرى، هادو هما اللي فريمون هادو هما اللي كتلقاهم ديما داخلين خارجين. كاين واحد الفئه اخرى اللي كتدخل كتبغي تجمع غير واحد لاصون ديال واحد الحاجه باغاها. مثلا كاين واحد كيدخل باش يشري ايفون، اون فوا كيسالي الفلوس ديال الايفون كيخرج زعما كيجمع هذيك لاصون باش يشري ايفون كيخرج. كاين واحد اخر اللي كيدخل غير باش يدير تريتمون دكتور ديالو، صافي كيسالي هذاك، كيسالي اخر درهم في داك التريتمون ديالو كيخرج. بالنسبه للسونتر دابيل كاين اللي كيمشي يخدم فيه حيت قرا وما لقاش خدمه، كاين اللي مثلا كاين اللي ما قراش، وكاين اللي ما كملش، ما عندوش زعما شي ديبلوم ولا هذا، واه سيغتان مومون دار عليه الزمن ولا خصو يخدم ولا هذا، وما عنده حتى شي ديبلوم ولا هذا، دونك وعنده لو نيفو فرونسي مزيان ولا كومونيكاسيون مزيانه، دونك كيدفع كيمشي يخدم سور بلاص من لو جور ميم كيدخل يخدم. دونك مزيانه زعما سي ان طراي رابيد اللي تقدر تخدم فيه رابيدمون. كاينه واحد الفئه اخرى اللي كتكون ديجا بدات في الخدمه ديالها، بدات في الكارير ديالها، في البروجي ديجا بدات في الخدمه ديالها، ولا بدات البروجي ديالها، مشات خدمات في البروجي يعني مشات خدمات في الدومين ديالها، ولا مشات دارت سون بروبر كونت بروجي، وداكشي ما تمشاش غير بالله. دونك وشنو كيديروا، شنو كيدير؟ كيعيا الواحد وكيجي كيقول اللهم شوف سونتر دابيل حسن ليا، انا غادي نخدم، كنحط الكاسك ديالي سالات الخدمه. كاين اللي ما كيبغيش اون سيغتان ريسبونسابيلتي. كاينه واحد الفئه اخرى اللي كتدخل السونتر دابيل باش تدوز شهر ولا شهرين كتلقى راسها ولات 5 6 سنين. كاينه واحد الفئه اخرى اللي كتدخل باش دير كارير، وبصح في سونتر دابيل كاين كارير. كاين اللي كيبغي يديرها في تيران، يعني كيولي ريسبونسابل ديكيب، ولا كيولي كيطلع في هذا كيولي كوتش ولا هذا، وكاين اللي كيبغي يمشي في سيستيم ادمنستراتيف ار اش ايتترا. كاينه ليفوليوشن سونتر دابيل، الا بغيتي تيفولوي كاينه ليفوليوشن. غادي ندوزو لاهم مرحله اللي هي صالير. تكونسونطراو مزيان معايا دابا. الصالير ديال لي سونتر دابيل كيتراوح من 4000 درهم حتى 5000 درهم صالير دو باز. اللي كيخلصوا 6000 درهم وهذا، ولكن غالبا ما خصكش تكون فرانكوفون، خصك تكون انغلوفون اي اب، يعني تكون ايطالوفون ايتترا. للاشاره كاين حتى دي زاكتيفيتي ارابوفون بالنسبه للناس اللي كيبغيو يدويو بالعربيه اولا بالدارجه. دونك صالير كما قلنا فاريابل على حسب كل شركه شنو كدير، وكل اكتيفيتي شحال كتخلص. كاينين دي ستركتور اللي كيخلصوا براتيكمون لو سالير دو باز كلهم بحال كتبقى لا ديفيرونس ديال لا بريم. كل اكتيفيتي ولا بريم ديالها، واش بلافوني دي بلافوني، واش الي اتينيابل ماشي اتينيابل ايتترا، واش سا دوموند فريمون بوكو ديفور بور افوار لا بريم، واش ايتترا. دونك هادشي بزاف. نصيحه من عندي انا، غير بعدو من ليميسيون دابيل، خصوصا ديك الو خويا الو سيدي راكروش كيقول لك اريت دو مابلي توت لا جورني. داكشي فريمون دي فيدباك اللي خديت من عند لي كوليغ خايبين بزاف، وكتجي راسك قد هكا. دونك غير تطبيق الراس، وما كاين حتى شي حاجه، واغلبيه الناس كيدوزو فيهم شهرين ما كيقدوش كيخرجوا. دونك لا ريسبسيون دابيل زوينه بزاف. لا ريسبسيون تعلم لا جيستيون ديال لا ريلاسيون كليونتيل، سي ان ايشونج ايتترا. دونك لي زاكتيفيتي كاينين بغينا نقسموهم، كاين التكنيك والكوميرسيال. التكنيك هو بحال مثلا ناخذ ان اوبيراتور اكس، تابونيتي معاه، غدا ولا بعد غدا مثلا خسر لك الريزو، كتعيط للسيرفيس ابري فون ديالك، الو عندي جي ان بروبليم دو ريزو. دونك هذاك لو كونسيي كيما عندنا في المغرب، داك لو كونسيي هو اللي كيجاوبك الو سيدي واخا طفي وشعل التليفون مثلا لا بوكس، طفي وشعلها، واش عندك شعل بولا ايتترا. هاد لي زاكتيفيتي هادو ما فيهمش لا بريم، ما فيهمش لو روبون كوميرسيال، فيهم لا بريم دو بيرفورمانس. وهذيك لا بريم دو بيرفورمانس كتخدم عليها بزاف، وصراحه قليله لا رونطابيليتي ديالها، حيت لا كاينه لا ريتيراسيون هي الكليون ما خصوش يعاود يعيط. كاين اللي كيدير لك 24، كاين اللي كيدير لك او دو 7 جور. لو تريتمون ديال لا كومونيكاسيون حتى هي مهم. كاين بزاف لي زوبجيكتيف اللي خصك توصل ليهم باش كتكون واحد لا بريم ديال 1500 ولا 2000 درهم 2500 درهم ماكسيموم. فاش كتكون في تكنيكو كوميرسيال كيكون لو روبون كوميرسيال. فاش كتمشي للكوميرسيال 100% الوغ لا
كاينه طحن. دونك هنايا فيما كتجي كتغوبوندي فيما كتبيع كتربح، ولكن بيان سور راه حتى هما عندهم واحد لاشارت، عندهم واحد لي كونديسيون باش راه ماشي كل فونت بعتيها راه كتحسب لك ليك بورسونتاج. عندك واحد لو شيف خصك توصل ليه، عندك واحد لي مالوس، عندك واحد لي بونوس اكسيتيرا اللي خصك كتعرف تصوبهم نتايا وانت خدام وانت كتقاد فيهم باش كتقدر تاخذ لا بريم ديالك. ماشي كنشجعكم باش تمشيو للكوميرسال، لحقاش راه كاينين دي بروفيل اللي واخا تحطو في الكوميرسال راه ما يقدش يبيع، لان كاين دي بروفيل اللي ما يقدروش يخدموا في الكوميرسال، لان على باز هو ماشي كوميرسيال، على باز هو تكنيك. كوميرسيال سا دوسمون وي، ولكن الا كنتي كوميرسيال راك كوميرسيال، ماشي كوميرسيال راك ماشي كوميرسيال. في لي سالير راه كاين اللي كياخذ من 4000 درهم سالير دو باز ولا 3000 كالك، وانت طالع كاين اللي كياخذ 10000 14000 11000 اكسيتيرا، كاين اللي كياخذ 7000 اكسيتيرا. انت واش طراتك انت وخدمتك وانت والاكتيفيتي عاوتاني اللي محطوط فيها. بالنسبه لهاد لي سونتر دابيل كندوي على لي غون ستركتور، من لو بروميير جور كتكون ديكلاري في لا سي ان اس اس اسيغونس مالادي مزيانه بزاف، وكاين بزاف فيهم اللي فيهم لو ترونسبور، يعني حتى لما كنتيش موتوريزي ولا في شي بلاصه بعيده عندك فيها مشكل ديال ترونسبور، راه كيكونوا دايرين سوا دي بوين دو راماساج، ولا كنتي سوا في الفيرميتور ولا اوفرتور غالبا كيكونوا ا دوميسيل. كنتمنى ان الموضوع ديال كيفاش اليوم يكون عاونك باش تعرف كيفاش تخدم في سونتر دابيل، وكيفاش دير باش تحيد داك الدهشه اللي فيك باش تمشي تخدم في سونتر دابيل. وكنظن انكم دابا ما عندكم حتى شي حجه باش ما تنوضوش تخدموا، يلا كلشي بوستولي باش يمشي يخدم. من هنا لا فيديو الجايه ان شاء الله كنتمنى نلقاكم بخير وعلى خير، وخليت لكم الراحه بسلامه.